باللغة تاعنا معليش. والله العظيم والله العظيم والله العظيم اللي راني هنايا، يعني شوف هنا راني فرحان فرحان فرحان، وبتمنى ربي يغفر لي يعني ذنوبي ويغفر لي السنين اللي كنت بغني فيهم وكل شيء. الحمد لله راني حاسس بروحي ما شاء الله ما شاء الله. يا ربي تغفر لي ذنوبي. أنا الحمد لله والله العظيم نحس بروحي إنسان واحد آخر، إنسان واحد آخر. راني نادم، راني على ندم الشيء اللي درته ودروك نشوف إن شاء الله ربي يوفقني وربي يعني يسمح لي في كل شيء اللي درته. هذه.